قلت لي راه ما تقبلتش في فرنسا وهادي دفعت لواحد les universités راه حتى وحده فيهم ما قبلاتني وهادي. قال لي راه تقدر زعما دير شي formation بحال هكا في ال domaine ديالك ولا شي حاجة في السبليون وتخلص وهذاك الشيء، صيفطوا لك l'acceptation، تدفع dossier de visa عادي راه تجي صافي. هذاك الشيء اللي درت. المهم فاش جيت صراحة بزاف د الحوايج كنت معول عليهم ما لقيتهمش. اول choc بعد انا تشوكيت به فاش جيت السبليون هو l'autorisation ديال الخدمة، فهمتي؟ ما عندكش حق تخدم. انا زعما هو قانونيا كيقولوا راه les étudiants عندهم حق يخدموا، وانا زعما انا ما جايش هنايا باش يلا نقرا، انا عندي ماستر في المغرب جاي باغي نقلب على خدمة. يعني une fois حطيت رجلي في السبليون باغي نبدا نقلب على خدمة وهادي، كنلقى عندي في la carte séjour ما عنديش حق نخدم. يعني هذا مشكل، اول مشكل. يعني خاصني غير خدامي ديال ال bricolage باش تعيش وصافي، هادشي اللي كاين.